نهضروا اليوم على الغربه. بغيت نهضر اليوم على ميريكان، USA، على الجالية المغربية او العربية المسلمة بصفة عامه. فكيكون واحد الجدل ديما، لان ما نساوش واحد القضيه، راه ديما كنبغي نقولها. دابا الناس و à part امريكا اللي باغي نهضر عليها، راه كنهضر على اوروبا والغربة en général. فراه اولا في الحياة عامه، كل القدر ديالو، كل الرزق ديالو، كل الطريق ديالو، كل الشخصية ديالو، كل العقلية ديالو، كل الفهامه ديالو، كل الاصل ديالو، كل التاريخ ديالو، كل الوالدين ديالو. هذا قاري، هذا ما قاريش، هذا واعي، هذا علمته الحياه، هذا عنده l'anglais والفرنسي والاسبانيونيه، هذا جات القرعة ديال الميريكان مشى، لا اله الا الله، بقى واحد 7 سنين في ميريكان عاد تعلم شوية l'anglais، بقى عايش مع الجالية العربيه، كيصلي الجامع، كيدبروا ليه على خديمه. كاين حتى اللي عنده الموهبة والامكانيات، وبحال ال American dream، كيتسلق المراتب، باغي يتعلم. يقدر يكون بحال هذا اللي جبت، مشى حتى هو بلا لغة ولكن دخل قراها وبغى يتعلم ليها. وكاين اللي مسكين هو العقلية ديالو عاديه، هو عقله مسدود، بغى يتعلم اللغة ما قدرش، بحال في القرايه، في الدراسه، فما يبقاش الانسان يصدع راسو. المهم، فراه الغربة كتختلف حتى في الزواج. واش انت باغي مثلا واحد حارك في اوروبا ولا في ميريكان، كي داير انت؟ واش انت سمر؟ واش انت ابيض؟ واش انت عينيك خضرين؟ واش انت ظريف؟ واش انت تعجب القاوريه؟ كيبقى داك الستيلات ديال قناوه، الراسطا، بوب مارلي، المزيكا، ال trip. كاين شي قاوريه تعز عليهم هذا ال style، كيجيو للمغرب، داك ال style ديال تغازوت، البحوره، اكادير، الجبال. يعني الغربه، كاين مسكين اللي في ميريكان 15 عام هو تما مقاتل مع الوقت. غادي تفرج فيا انا كنقول we love you USA، بحال واحد السيد باقي مازال راني باقي en contact انا وياه، يلا تجاوبنا في les commentaires، قال لي راه ميريكان ماشي جنه. راه بطبيعة الحال حنا كمسلمين راه مكه هي خير بلاد في الارض، وفلسطين مثلا، والمغرب اللي هي بلادنا مثلا، والدول المسلمة كامله. فراه ماشي كنمجد فيها، راه كنهضروا على الامريكان في اطار واحد العالم entre parenthèses في الحياة العامه. الا دخلنا في الدين والعبادة وداك الشيء، راه معروف في الامور الالهيه. وكاين اللي كيقول، يعني هذا السيد هذا بحال بغى يقول، وانا نسولو قلت ليه فاش خدام، ما جاوبنيش واش خدام. قال لي خدام، كنخلص الضرائب. اذا هذا مسكين واكل العصا، وماشي قضية مسكين ولا عادي، راه عادي الا مشيتي للميريكان وخدمتي خدمة عادية وتخلصتي salaire عادي، حيت ميريكان فيها وفيها، فيها بزاف ديال الانواع ديال الخدامي. فيها الخدمة اللي كتوصل حتى ل 10000 دولار في الشهر، وكاين الخدامي العاديين هما كيتخلصوا بالسوايع، وكاين يقدر يشدك شي. وطرقت البارح لواحد الموضوع ديال الجالية العربيه، كيستغلوا بعضياتهم واحد النوع. كتقدر انت تجي مغربي ما عارف والو، بحال اللي هضرت عليهم تالفين، كتخلعوا امريكان، جاب القرعه، ما عارف حتى شي حاجه، كيمشي لشي quartier بحال Chinatown، صافي كيشدو شي ليبي، كتلقى شي ليبي تما ولا يماني عنده supermarché، كيشدك كيبيتك تما في المحل، كيدير لك 6 دولار، 7 دولار الساعة ولا 5 دولار. صافي انت كتبدا كتلقى راسك ساكن فابور، كتقصي في ال supermarché، صافي كتبدا تشوف انت ديك 2000 دولار، 1000 دولار ونص، كتبدا تصيفط لموالين الدار في المغرب، الله يحسن العوان، واحد 5000 درهم في الشهر. كتبقى انت واحد 9 سنين في ميريكان، 9 سنين في ميريكان وانت مدوزين عليك العذاب، وبنادم كيشد عليك 15000 دولار في الشهر، وانت مخشي في الهارليم ولا مع البروكلين، وبقيتي تما مع داك الليبي تما. اذا راه هادو هما المشاكل. وحنا تحية للجاليه المغربية كاملة في ميريكان وفي اوروبا، وكاين وكاين. فهادشي انا كنهضر عليه باش يقول لك واحد لا انت راه تجي الغربة حنا كنبكيو. راه كاين اللي كيبكي في ميريكان، وكاين اللي كيشطح في ميريكان، كاين اللي معذب في ميريكان، وكاين اللي كيغني في ميريكان، كاين اللي واكل شارب لابس مزيان وعايش الحياة الماستانك ديالو في ميريكان، وكاين اللي ما بين وبين. راه تلقاه هكا وهكا وهكا.